وكلفة شيلها من الأرض كثير مكلفة وكثير ملوثة وكثير كميتها محدودة. كذلك الأمر بالنسبة لهذه التكنولوجيا الأساسية اللي بنينا عليها التكنولوجيا الطاقة من الهواء، كذلك الأمر بالنسبة للبطاريات السيارات اللي هي يعني معتبر من قطاع النقل المسبب الثاني بعد إنتاج الطاقة بالعالم. عندنا قطاع النقل المسبب الثاني في الانبعاثات العالمية اللي هي بتأثر على تغير المناخ. كمان البطاريات اللي هي بنستبدلها محركات السيارات ببطاريات كهربائية، هذه البطاريات كمان بحاجة لأكثر من نادرة بتصنيعها، وكمان هذا الشيء مش بيئي، ما له صفات الديمومة ولا صفات الاستدامة. وكمان بالنسبة للسخانات الشمسية أو توليد الطاقة من الطاقة الشمسية، كمان بحاجة هذه المرايا الأساسية الصلب اللي بدها وبدها تخزن الشمس وتولد طاقة، كمان بحاجة لأكثر من نادرة. وهذا الشيء كمان إن كان استخراجه ملوث وإن كان كميته بالطبيعة كثير محدودة مثل اليورانيوم الناضج. إذا المشكلة الأساسية اللي كانت مطروحة بالريو ب 92 بقت هي ذاتها مطروحة السنة، والمفهوم الجديد المقترح لحلها مش هو المفهوم المنقذ كما يدعون، ولا سيما بالمؤتمرات الأخيرة. نحن نعرف اليوم أنه على المستوى العالمي اليونت اليوم هي اللي عم تدير هذا الموضوع، هي اللي بتبعث هذا المفهوم. شو عم لك إشارة؟ لا عم بظبط السكين. مش حاطة وين؟ كمان نحكي عن رأس الجلسة عن موضوع الاقتصاد، انه المفهوم هو مفهوم شامل ويشمل الاقتصاد، هو بأساس المفهوم بالطبيعة اللي يشمل الاقتصاد. عادة الجذر الإيكونومي والإيكولوجي من نفس الجذر اللي هو الإيكوس، يعني اللي هو الأرض. والمشكلة انه علم الاقتصاد ويتقدم تجاوز كثير علم البيئة، يعني علم الإيكولوجيا علم البيئة وهي علم الاقتصاد، هذول عم بيلاقوا مع الأرض نفس الشيء نفس الجذر. الأول معني بإدارة شؤون الأرض اللي هو الاقتصاد، وذاك معني بمعرفة هذه الأرض. فإذا المشكلة صارت كمان تاريخيا إنه اللي ابتدعوا علوم الاقتصاد ما اتكلوا على علوم الإيكولوجيا فبس عملوا الاقتصاد تبعهم، اتكلوا على شيء ثاني. واليوم اقتصاد السوق المعروف والمسيطر خلق عن أي سيطرة، وما عاد بهمه أبدا شو معطيات الإيكولوجيا. يعني الواحد يروح يستثمر بشيء معين ما عادش بهمه إذا كان هذا المورد اللي عم يستثمر فيه ناضب أو مش ناضب، أو ممكن بطريقة الاستثمار يكون دمرنا 100,000 مورد غيره اللي مصنع هالتصنيع. إذا لما خرج علم الاقتصاد عن علم الإيكولوجيا وصلنا لكارثة. كان لازم يضل علم الاقتصاد نتكل على حسب جذره الأساسي نتكل على علم الإيكولوجيا، يعني لازم نعرف موارد الطبيعة قبل ما نبلش نستثمر فيها. وهذا شيء في استحالة صارت عالمية، ولا سيما إذا كنا نعمل تنمية، والتنمية هي دائما هي بجوهرها هي عملية زيادة، يعني زيادة بالإنتاج وزيادة بالاستهلاك، وكل زيادة هي على حساب شيء معين كان موجود أو كان رح يؤدي إلى الانقراض. وهذه هي كمان أحد مشاكل التنمية المستدامة أو أحد مشاكل البيئة العالمية. فإذا بإطار المؤسسات اللي كمان كان مطلوب نحكي عنها، طبعا لازم كان يعترفوا بالأمم المتحدة إنه برنامج الولايات المتحدة كان برنامج فاشل ما قدر وصل لشيء. وعلى المستوى العالمي على مستوى الدول أعطوا وزارات البيئة بالعالم وبالحكومات إنه هي تحط استراتيجيات للتنمية المستدامة بكل دولة. ووزارات البيئة بالعالم هي أضعف شيء. كلفوا هذه الوزارات بأكبر مهمة عالمية، واللي هي بدها تعمل تنمية مستدامة، يعني بمفهوم طبعا أنا عندي تحفظ على التسمية، بس حسب تعريفهم من التنمية المستدامة هي تنمية شاملة بالنتيجة، يعني تشمل كل القطاعات. يعني اللي بيعمل تنمية استراتيجية تنمية مستدامة بأي دولة، يعني اللي بده يحط هذه الاستراتيجية بده يكون ياخذ بعين الاعتبار كل القطاعات، وبده تكون كل الوزارات بدها ترجع تعمل سياساتها حسب استراتيجية التنمية المستدامة. اللي بده يعمل نقل بده يعمل حساب شو قايل استراتيجية التنمية المستدامة، اللي بده يعمل طاقة، اللي بده يعمل استراتيجية مياه، بده يعمل كل الزراعة، الصناعة، كل هذه القطاعات
ضمن محور اساسي هو التنميه المستدامه. فاذا عطوا هالمهمه لاضعف وزاره بالحكومات العالميه. واليوم امبارح من 4 ايام مجتمعين كل وزراء بيئه العالم بنيروبي، ما اعطوني جدول الاعمال طبعا، ما رحت عليه لانه حسيت انه بعدنا عم نحكي نفس الكلام بدنا نحكي عن 20 سنه. على المستوى العربي وزراء البيئه العرب شو كان موقفهم من قضايا التنميه المستدامه؟ عملوا كذا اجتماع، بس بقي عندهم شغلتين 3 شغلات ما تخلوا عنهم، واللي هن كمان وكانه مش فهمانين شو معناه استدامه او مفهوم الاستدامه. ما تخلوا عن الخيار النووي ببيانهم لقمه ريو زائد 20، اعتبر انه هذا الخيار قائم، مع العلم انه مش مستديم باي شكل من اشكاله، لا من ناحيه المورد الاساسي لهذا الخيار اللي هو اليورانيوم اللي هو يعتبر ماده ناضبه ما عندها صفه الديمومه مثل الشمس لما بتنضب او مثل المي او مثل الهواء. من ناحيه كماده اساسيه مش ناضبه. ثاني شيء ما عندوش اي خبره فيها ولا عندهم اي عالم بهذا الموضوع ولا عندهم اي قدره انه يبنوا اي معمل للطاقه النوويه. فاذا كل المجالات مع بالاضافه للوقت نفسه عندهم شمس كثير. وانا بتذكر من سنتين كنا مجتمعين بالبحر الميت مع نواب الخضر بالالمان بننتبه حول موضوع الطاقه. فكان بعض العرب وضعهم بيصير الطاقه النوويه، هو قال له النائب بحسب الخضر الالمان قال له شو رايكم نحن نعطيكم، تعرفوا ان الالمان اخذوا خيار انه يتخلوا عن الطاقه النوويه كليا اللي هي بتضل الطاقه 30 او 32% من طاقه المانيا على الطاقه النوويه، اخذوا خيار انه يتخلوا عن الطاقه النوويه سنه 2022 كليا، يعني عندهم منهم مفاعل نووي. فقال له نحن مستعدين نعطيكم تكنولوجيتنا للعرب ببلاش، بس انتوا اعطونا شمس. اعطونا شمسكم وخذوا التكنولوجيا النوويه تبعنا ببلاش مجانا. فاذا نعرف قديش احنا في بعدنا عم نحكي بخيار الطاقه النوويه. الشيء الثاني اللي بالريو نحن طبعا عملنا لوم كبير بالبلدان المتقدمه انه طريقه التصنيع وكذا، بس البلدان الناميه عندها مشكله زياده السكان، مش عم تعترف انه زياده السكان هي عائق اساسي امام التنميه وامام التنميه المستدامه. ما عم نعترف انه هذه مشكله اساسيه وكبيره زياده السكان عندنا بهذا الموضوع، وهذا كمان من القضايا اللي ما اقتنعوا فيها وزراء العرب بمناقشتهم هذا الموضوع. بالاضافه الى موضوع تغير المناخ كمان العرب بيتهربوا من طرح هذا الموضوع على اعتبار انه المتهم الرئيسي لقضيه تغير المناخ العالميه هو البترول والنفط والوقود الاحفوري، وانه هن بشكل او باخر يعتبروا هذه المنطقه بشكل او باخر بلدان يعني الطاغيه فيها الاساسيه للمنطقه هي بلدان نفطيه. فهذا المصلحه يعني يعترفوا بشكل كبير بموضوع تغير المناخ، لانه كان في نيه على البلدان الاوروبيين يدفعوهم ويشاركوهم لدرجه انه قبل اخر مؤتمر العالم شاركت فيه حول موضوع تغير المناخ رفضت دول مثل السعوديه مثل قطر انه يصنفوا نفسهم كبلدان متقدمه، فضلوا يصنفوا نفسهم كبلدان متخلفه على اساس انه المتقدم كان لازم يدفع لمعالجه قضايا تغير المناخ. فاذا شوفوا قديش في صعوبه انه مناقشه وتبني المفاهيم بهذا الموضوع. لذلك لا اخذ مش عارف اخذنا رئيس الجلسه الوقت قديش الوقت المعطى عندنا، فهيك كان الله نحكي بعد كثير فينا مره حددت لنا قديش الوقت. فلذلك الشيء الاساسي اللي كنت مركز عليه بهالورقه اللي حتوزع عليكم هي المحاور الاساسيه، حاولت اني اجاوب على الاسئله اللي طرحها. بقي في عندنا المساله الاخيره اللي ما جاوبش عليها بعد بعتقد هي مساله دور المجتمع المدني. بعد ما حكينا عن الحكومات والا انه ما فيش الحكومات بانه تعمل استراتيجيات للتنميه المستدامه، لانه اوكلتها لوزارات البيئه، وزاره البيئه هي كانت وزارات الاضعف بالوزارات مش بس بالبلدان الناميه حتى بالبلدان المتقدمه. نحن نعرف باجتماعات تغير المناخ العالميه عاده كانوا اكثر شيء خصوصا بالسنوات الاولى كان يبعث وزراء الطاقه يناقشوا مش وزراء البيئه، لانه كل واحد خيفان على اقتصاده وعلى المواد الاساسيه وعلى
العالم، لانه هي المحرك الاساسي للاقتصاد، كان للصناعه وكان لقطاع الصناعي او قطاع النقل او قطاع التدفئه المنزليه. فذلك كان دائما في طغيان للفكر الاقتصادي التقليدي، ولا سيما لفكره اقتصاد السوق على هذا الموضوع. وكان راينا دائما انه بظل اقتصاد السوق ولا ممكن نقدر نحل مشكله تغير المناخ. بظل اقتصاد عالمي قائم على المنافسه ولا ممكن نقدر نحل مشكله تتطلب التعاون. مشكله التنميه المستدامه ومشكله البيئه في العالم بحاجه الى تعاون كل الدول، لانه هي اكبر من الدول اصلا. فكيف عالم قائم اقتصاده بني اقتصاده على المنافسه بده يحل مشكله تتطلب تعاون دولي لهالحجم؟ برأيي هذا مشكله كمان اساسي لا تواجه هذه المشكله. فاذا نحن ما تخلينا عن نموذج الاقتصاد، نموذج اقتصاد السوق القائم على المنافسه وعلى الانتاجيه وزياده الانتاجيه، مش ممكن نحل ولا اي مشكله تتعلق بالتنميه المستدامه. فاذا المدخل الحقيقي والمعيار الحقيقي لمقارنه قضيه التنميه المستدامه او قضيه البيئه في العالم هي اذا حنغير بنموذجنا الاقتصادي المسيطر ولا لا، اذا حنغير بنيه اقتصاد السوق او لا. هذا الشيء الاساسي، وهذا يمكن يتجاوز الصراع بين الشمال والجنوب، لانه صار اليوم اقتصاد السوق هو اقتصاد معولة، اقتصاد عالمي يتبناه البلدان والبلدان المتقدمه. طبعا بتفاوت انه في حال متقدم اكثر من ناحيه صناعيه، في حال يقدر يستغل الثاني اكثر، وكل ما عم فتحوا الاسواق وكذا كل ما عم بيصير في عمليه استغلال اكثر واكثر. هذا موضوع ثاني ممكن نتطرق له بشكل او باخر بمواضيع اخرى. شو ممكن يعمل بهالحاله المجتمع المدني؟ انا برايي المجتمع المدني بده يرجع يشتغل على المفاهيم اكثر. بدايه يرجع يبلور شو بده بالضبط، يرجع يعمل اجتهاداته الفكريه بالاول بهذا الموضوع، ويقول شو هو، يبلش بتعريف المجتمع المدني نفسه اللي هو بعد فيه عليه خلاف، بإعادة تعريف حتى التنمية المستدامة نفسها. لأن مثل ما شفتوا أنا رأيي مختلف تماما عن رأي الأمم المتحدة كيف عرفت التنمية المستدامة، ورأينا مختلف تماما إذا بترجع ورقة بتفاصيلها، مختلف تماما عن مفهوم الاقتصاد الأخضر. أنا بعتبره نكتة الاقتصاد الأخضر بظل اقتصاد السوق. فلذلك كلنا نحن بحاجة نرجع نعمل مجهود فكري كبير بهذا الموضوع لنرجع نعيد تعريف وإنتاج مفاهيم تجاوب على هذا الموضوع. بالإضافة إلى ذلك كنا نضلنا نشكل القطاع الثالث وما كنا، يعني في عندنا إذا نعرف حالنا وين أو كهوية، في عندنا القطاع الرسمي أي الدول، وفي عندنا القطاع الخاص، ونحن لازم نكون القطاع الثالث المراقب لأعمال الحكومات ومشاريعها ولأعمال القطاع الخاص اللي هو بشكل أو بآخر إما مسيطر على القطاع الرسمي إما متوقع معه بأقل حركة. وهذا هي إشكالية كبيرة بظل سيطرة القطاع الخاص على القطاع الرسمي أو بظل التواطؤ. نحن وضعنا كثير صعب وكثير مؤلم بأنه نقدر نعمل تقدم، نقدر نعمل خير، نقدر نحقق أفكار اللي بدنا إياها. أول شيء بدنا نشوف الأفكار المنكسة اللي نحن بدنا نبنيها وبدنا نطرحها على المجتمع وبدنا نحارب فيها. وثاني شيء بدنا نشوف نحدد موقعنا وكيف ننظم حالنا بشكل أفضل، لأنه كمان هذه التخصصية في المجتمع المدني هذه التخصصية قاتلة. إنه ناس مختصين بحقوق الإنسان، ناس مختصين نحن يعني من حسن الحظ إنه هون مجتمعين بأكثر من قطاع، خصوصا إما بالمعلومات أو بالشبكات المعمولة. من حسن الحظ إنه في دمج، بس التخصصية بقلب المجتمع شغلة منا مستحبة إذا بدنا نعمل شيء على المستوى. وما لازم نخاف إنه الطريق ما كان يشتغل بحسابي هيك تبقى تتصل بالشمولية. فكرة الشمولية كمان لازم نعيد النظر فيها، هذا لازم تكون بقى مفهوم تهمي، لازم نرجع نعيد الاعتبار لفكرة الشمولية، يعني بتشمل تفكير استراتيجي بيشمل كل القطاعات وبيشملهم كلهم بنظرية واحدة. برأينا إنه هذا الموضوع لازم يعاد النظر فيه ويرجع يعيد الاعتبار لأفكار تتصف بالشمولية لمعالجة هذه القضايا. أصلا هي صارت شاملة، مثل قضايا تغير المناخ أو مثل قضايا البيئة اللي هي صارت عابرة بطبيعتها، عابرة بالحدود وعابرة بالقوميات وعابرة حتى للزمن، لأنه مش عم تخلص مع الزمن ولا عم تدفع. هذا باختصار يعني اللي حبيت أقوله. طبعا بعدين بالنقاشات بنرجع نتابع بهذا الموضوع. بشكركم على
Merci Abbé. Maintenant, je donne immédiatement la parole à Enzo Naso, qui va nous présenter des PowerPoint. Thank you, Andrea. Thank you, all of you. I'm very proud of being invited to this conference. I'm sorry for my French is not so rich. Mon français n'est pas très riche et le PowerPoint c'est en anglais. Alors je vais parler en anglais. Tu es pardonné. Merci bien. Let me just introduce myself. I am professor of energy systems at Rome University La Sapienza and director of a center dealing with sustainable development. I think I'm expected to discuss the point of view of the technological aspects of the problem that Andrea raised and is the topic of this conference. But all of us, and me as a first, we know that technology is not the answer. It's just a tool. And let me just anticipate that the last question Andrea put has just one very clear answer. The civil society is a key point for the problem. Politics from one side and technology from the other are not enough, and sometimes they are wrong. They have to be corrected. Just in terms of definitions, sustainable development is frequently they interpret this kind of expression like a contradiction, an oxymoron. Especially if instead of development we use the word growth. There is no, in nature, there is no phenomenon dealing with infinite increasing. Only entropy is always increasing. But we know that when they will reach the top, then will be there. So, sustainable and development are two words very, very difficult to be put together. And now we are going to experience in the last decades that the problem is exactly this one. The crises we are fronting are evident, and what is clear is that the problem is global. It's very, very complicated, complex, and the approaches we can do, even in terms of analysis, sometimes are not adequate. One technique that we use in our research in the world when the problem is very complex is the technique of approaching it bottom-up. I mean, we choose one big paradigm, and through this paradigm we try to find answers, even global answers. Andrea put 3 or 4 questions. I will answer that indirectly, going on in this direction. First of all, the definition of sustainable development. Our colleagues was very clear in putting all the difficulties in dealing on that. The bottom-up approach I propose is energy as a reference point. Not because with energy we will solve any problem of development and doing it sustainable. But it's just a tool, again, to approach the general aspects. Water could be another one, but energy is more inclusive, and even water is in part included in energy in some way. And again, which is the definition of energy? Difficult. We in our sciences, we know energy just as the attitude to do work.
But what is energy in itself, no one knows. So, work is important for a sustainable and for development world. That's why we choose energy as our aspects. There is no possibility of having development, not even surviving without energy. And the point to start from our point of view is, which is the use that today we make of energy, the right one and the wrong one, and which should be our future in these conditions. The main aspects are, in terms of resources, energy is a resource as the other, and the impact on environment, especially at the global aspect. There is, of course, an impact at local level that any kind of energy system goes, but the global one is today the most crucial, the very unsustainable on our point of view. So energy use. Which are the trends today? Surprisingly, the renewable energies have noticed in the last 2 decades an acceleration very, very fast. But, and that is the point, higher acceleration at fossil fuels, and in particular new kind of fossil fuels that are not so much mentioned and are more dangerous than the fossil fuels themselves. In any case, the use of energy requires possible technological solutions that we have to look for in order to find a general solution of the 4 crises we mentioned before. Just to make a summary of the thesis, the new technologies we have to look for cannot be based upon fossil fuels in the decades. We have to look for something different. Closed cycle of matters is just a forecast in terms of, for example, waste disposal. The same has to be with energy. We have to try to find closed cycle energy, starting from one source and coming back to the same. That should be an ideal perspective, but something that could approach this possibility is real actual. In any case, as I mentioned, technology is not enough. We have to look to work at cultural and radical level, looking for new models of society. And as Andrea mentioned before, and he knew the same, we are not allowed to leave the market or the society to change automatically and spontaneously. Something has to be directed. There is a philosophy, a epistemology to be in some way implemented. So, just to finish, but that would be late. Let me just outline that the problem is in 3 aspects: scientists, policy, and civil society. We are looking to this picture, and we are the civil society. So, which is the scheme we are referring to? The energy is something that we have to find in nature. A primary form of energy is basically the starting point. The final aspects, our goal is to make some useful effect. For example, transporting people. For example, doing industrial production, and so on. Well, the cycle, starting from primary energy and arriving to waste and to useful effect, is our problem. First point, the use of resources in terms of energy is becoming totally unsustainable. From 1986 to the last year, we almost doubled the consumption of energy. Doubled in less than 25 years.
But the main problem is that the energy we are